السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المشاهدين. وكما رأيتم في العنوان، اليوم إن شاء الله غادي نعملو تتمة فورماسيون على لو سيستيم دالار تيليتك سيري إكليبس 8. اليوم إن شاء الله غادي نتكلمو على البروغراماسيون اللي كنديرو البروغراماسيون دو باز. هنا ركبنا دو ديتيكتور، ان ديتيكتور ركبنا على لا سونترال، و دوزيام ديتيكتور هذا ركبناه في الكلافي. عندنا كونتاكت ماغنيتيك وعندنا لا سيرين كيت، سامبل كيت. قبل ما ندوزو البروغراماسيون نشدو هاد التمبر هذا، نشدو هيدا، وكاين واحد الستراب هنايا خصنا نديروه هنايا بلوك ا. بلوك ا هذا الا لاحظتو هنايا كاين بلوك ا بلوس و موان، يعني بلوك ا هذا شني كيجي فيه؟ واش كيجي فيه البلوس اولا كيجي فيه الموان؟ الا لاحظتوها بلوك ا هاد المارون هذا اللي كيجي من لينيتي سونترال من السورتي ديال لا سيرين، واش كيجي فيه البلوس ولا كيجي فيه الموان؟ هنايا لا سونترال كتعطينا فيه البلوس، اذا خصنا نشدو هاد البلوك ا خصنا نشدو فيه البلوس. اذا كانت كتجي فيه الموان كنخليوها هيدا اوفير، اذا كانت كتجي فيه البلوس خصنا نشدوه. هذا خصنا نشدو هيدا، وهاد التمبر هذا بحال اللي قلنا خصنا نشدوه باش ميعملنا شي ديزانومالي. وكذلك الهوب بارلور حتى هو نحيدو الهوب بارلور ونحيدو لو باتري حتى الاخر، لي باتري حتى الاخر مرة عاد نديروها، ناليمونتيو السيستيم. ونديرو لا باتري، نبرونشيو حتى لا باتري باش ميعطينا شي ديفو ديال الباتري. اول مره الا كنتو غتعملو سيستيم سو طونسيون اول مره اعطيكم واحد دي زانومالي بحال لي زانومالي هنايا. هاد دي زانومالي اللي يطلع لكم هنايا هذا بالغوج، وربما يديكلونشي حتى لا سيرين غديكلونشي وغتشعل حتى هادي بالغوج. يسوفي باش تعمل غير الكود 000 4 فوا وتخرج. انا ديجا اليمونتيت هاد السيستيم توغينافو. ندوزو للريغلاج. اول حاجه خصنا نبروغرامي تيب دو زون. تيب دو زون يعني حنايا التيب دو زون اللي عندنا تيب دونطري، عندنا لي زونطري كونتاكت سيك، يعني ما استعملناش هاد لي ريزيستونس، عملنا كونتاكت سيك. اذا اول بروغرام نديرو اول حاجه نموديفيو تيب دونطري، نعملو كود انستالاتور اللي هو 4 فوا 7 1 2 3 4 entretien paramètre code entrée. ok ok. type d'entrée الى لاحظتو هنايا نورمالمون كتجي بار ديفو، كتجي تيب دونطري كتجي 2. هاد 2 هادي يعني كونتاكت بار ريزيستونس. حنا عندنا كونتاكت سيك غنعملو 1. اوكي ونخرجو بهذا. ندوزو نمشيو للبارتيسيون 1. اوكي. طون سورتي نعملو فيه 15 سكوند. نديبلاسيو الكورسور بهذا وهذا 0 15. اوكي. طون دونطري طون سورتي. طون دونطري حتى هو نعملو شي 15 سكوند 0 15. اوكي. دابا غنبروغراميو تيب دو زون، يعني واش زون دونطري و سورتي، واش زون بريميتر، واش لا زون دونطري سورتي هي اللي مهمه. خاصنا نعطيوها ديتيكتور موفمون اللي كيجي في لاكسي، يعني بورت برانسيبال. مثلا انا عندي هاد الديتيكتور هذا مبرونشي مع الكلافي، اذا هاد الديتيكتور هذا غيكون هو حدا الباب لونطري سورتي، يعني هاد الديتيكتور هذا خصني نردو اونطري سورتي. ندخلو المني. اوكي.
زون ان. زون ان الا لاحظتو انا نمشي نوريها لكم في هذا. زون ان عندي ما خداماش، يعني خصني انوليها، اما نشدها بشي ستراب سونترال اولا نديزاكتيفيها من هنايا. هنايا تيب غادي نعملوها نو اوتيليزي، اولا الا كانت مثلا اونتري سورسي غنعملو اونتري سورسي. انا عندي نو اوتيليزي غنخليها نو اوتيليزي وغندوزو لا زون 2. ندوزو لا زون 2. لا زون 2 حتى هي عندي ديزاكتيفي نو اوتيليزي. ها هي نو اوتيليزي، سينو خصني نغيرها نو اوتيليزي. دابا ندوز لا زون نيميرو 7. لا زون نيميرو 7 خصني نعملها اونتري سورتي. لا زون نيميرو 7 هي هادي. اوكي تيب اونتري سورتي. ها هي دابا الديتيكتور هذا ولا عنده اونتري سورتي. هاد لو ديتيكتور هذا وكونتاكت مانيتيك عندي بعادين على لابورت برانسيبال، اذا خصني نعملهم انستونطاني، يعني ما عندهمش الروتار لا في لونطري ولا في سورتي. هذا جا في لا زون نيميرو 3 و نيميرو 4. اذا لا زون نيميرو 3 و نيميرو 4 غادي نعملهم انستونطاني. لا زون 3 ها هو اوكي تيب اوكي غنعملو انستونطاني. 3 و 4 تيب غنعملو انستونطاني. وعندي واحد لا زون نيميرو 5. لا زون 3 لا زون 4 لا زون 5 حتى هي ما خداماشي، حتى هي ما خداماشي، هي نون اوتيليزي نخليها نون اوتيليزي. وعندي لا زون 6 هي اللي عملت فيها ديك لي تامبر. لا زون 6 لا زون 6 هادي عندي فيها اوتو بروتيكسيون. اوتو بروتيكسيون صافي كنخرج صافي. دابا بروغرامينا لي تيب دو زون. شوفوا شنو باقي. ندخلو كومونيكاسيون. اوكي communication numérique, composeur vocal, composeur vocal. Ok. Option VD, vocal, langue VD. C'est-à-dire que ça se compte 06. Normalement, quand je par défaut 00. Pour la langue, 00 pour l'anglais ou 06 pour le français. Ok. VD téléphone. On a quand même programmé numéro de téléphone. Quel est le premier téléphone, deuxième, troisième, quatrième, cinquième et sixième. 7e 8e سنسميو لي نيميرو التليفون. كنختارو البرومي نيميرو التليفون كنفاليديو اوكي وكنكتبو النيميرو التليفون 06 كذا كذا كنفاليديو. ودابا خصنا ناسوسيو ليفينمون بور شاك نيميرو التليفون اللي غنسجلو. بور شاك نيميرو التليفون خصنا ناسوسيو ليفينمون بور لوكيل لالارم غتعمل لابيل. باغ اكزومبل نيميرو التليفون مثلا هاد نيميرو التليفون اللي عملنا الاولاني غادي ناسوسيو له ان ايفينمون. اوكي تيب دو ميساج هو تيب دو ميساج الارم اولا اوتو بروتيكسيون ديال اوتو بروتيكسيون ولا الارماسيون ديال ولا كنختارو اما كنكوشيوهم اولا كنديكوشيوهم كوشيوهم ان ونديكوشيوهم بزيرو. مثلا ارمي ديزارمي هادي غادي نحيدوها نخليو الارماسيون دي ما عندناشي نخليو اوتو بروتيكسيون نخليو الارمي دي كاسي نحيدوها. قلنا الار اوتو بروتيكسيون نخليوها الماسون دي نحيدوها. المهم كتختاروا هنايا كتختاروا اللي غادي البروبليم الاحسن حيدوهم. ملي كيوقعوا مره كيوقعوا لي بروبليم سبيسيو تا هو حيدوهم عاود الار غادي نخليوها. المهم كتختاروا هنايا تيب الميساج اللي صافي كنخرجوا. كيفاش نشونجيو لو كود اوتيليزاتور؟ اذا كندخلوا بالكود اوتيليزاتور ماشي الانستالاتور 4x0 كندخلوا لهذا الريغلاج كيقول لي اوبيراسيون. كاين اوبيراسيون كندخل الاوبيراسيون ديال ليوتيليزاتور نيميرو 1 يعني 01 لاحظتوا 01 باش ها هو كيقول لي شونجي كود نبقاو باركين على 0
دابا نطابي لو نوفو كود 1 مثلا، كونفيرميو. هذا لوتيليزاتور 01. إذا نجربو لو كود لونسيان كود 1 0 كود نون فاليد، نجربو 1 1 1 إلا صافي مزيان. إلا لاحظتو كاين ان ايفي سونور ملي ديتيكسيون موفمون، هذا كيتسمى كاريون. في كل ديتيكسيون موفمون كاين ان بتي سون، هذا بيزير ديال الكلافي، كديزاكتيفيه من الكاريون. هذا الكاريون هذا اكتيفي اولا ديزاكتيفي. اوكي، دابا ميبقاش يعمل ديك الصوت. الا لاحظتو دابا غنديكلونشي الديتيكتور ما غيعملش ديك الصوت. وغالبا هادو هما لي بروغرام دو باز اللي كنديرو. غالبا ما كنزيدوش نعقدو مع الكليان ومع ليوتيليزاتور، ما كنزيدوش نعطيو هاد الديتاي كامل. وهذه واحد النصيحه من بين بعض النصائح اللي غنقدمها لكم في هذا الفيديو، وهو الكليون ما عمرنا كنعطيوه داك الشيء اللي سونطرال كامل، كنعطيوه غير باش يخدم. كنعطيوه كيفاش يارمي ويديزارمي، كيفاش يشونجي لو كود ميزون سيرفيس، صافي. اما الا عطيتيه الديتاي كامل غادي تدخل معاه بشي تخربيق، وغيبقى يخربق هو، ويبقى يعيط لك دابا الساعه ما يقولكش، يقول لك السيستم ما خدامش. ولهذا ما كندخلوش معاه في الديتاي بزاف، كنعطيوه فقط اللي غادي يحتاج يارمي وديزارمي، كيفاش شونجي الكود فقط، اولا كيفاش اجوتي ان نيميرو التليفون، وكيفاش يمسح نيميرو التليفون. من جهه اخرى ما عمرك تستعمل كابل ريجيت بسيستيم دالار. علاش؟ لان الكابل ريجيد نورمالمون خصو بانس ادينودي. ملي كتجي دينوديه خصو بانس ديالو. اغلبيه الناس كيدينوديوه بانس كوبونط. اين فوا كدينوديه بانس كوبونط كتخلي فيه لا طراس. ملي كتعملو في البورني الا تحرك الكابلي غير 2 ولا 3 فوا كيتهرس. انا غادي نجرب لكم دابا. ها الكابل انا غندينوديه، الكابل يتحرك 2 3 هاد المرات صافي ها هو تهرس. وكثر الا كان عندك لي كابل بزاف، الا ما تهرسشي بالبانس ملي كتزير عليه في الدومينو في لاكارت، ملي كتزير عليه كيتجرح مع الخدمه حاليا كيتهرس هذا الكابل، كيطير لك من البورني ما تعرفوش منين. يقدر يطير لك من هنا، يقدر يطير لك من الديتيكتور، وكتزيد تصعب مسائل على راسك. النصيحه نيميرو 3، لا سيرين حتى تسالي السيستيم ديالك مره وتاكد منه انه خدام، عاد برونشي لا باتري لا سيرين وبرونشي المسائل كامله ودير التيست من بعد. لان الا برونشيتي لا سيرين هي الاولانيه غادي تعمل لك ديرونجمون، غادي ترونك في الخدمه، ما غاتبقاش مكونسونطري. لان السيستيم دار كيوقعوا فيها بزاف المهم الاخطاء، كيوقعوا فيها الاخطاء، لا زون مفتوحه، الكابل ماشي مجدود مزيان. هادي المهم النصيحه كتجربه، لا سيرين هي الاخر، هي الاخر. ايوا هادشي ما كان بقى لينا نبدعكم. وبحال هادو غادي نديرو فيديو على هاد الماتريال، غادي نركبو سيغ شونسي، في شونسي غنركبو الشونسي، وندير لكم واحد ديمونستراسيون سيرتو الناس اللي عندهم في هاد الدومين، كيفاش نبوزيو كل حاجه بلاصتها، كابلاج كيفاش كيدوز باش كتجي شويه ليستيتيك كتجي مزيانه. ربما ندير واحد الفيديو اخر وصافي. والحاجه اللي نسينا شي حاجه ولا هذا يمكن لكم تعلقوا عليها.